اتجننت خلاص، جننت. اللي بتقوله كلام مجانين. انا قلت لك مجنون، مجنون. جيب مروان صوتك عالي ليه؟ مين فريدة؟ مساك الخير، زيارة ان شاء الله للمصلحة يعني. امشي انت دلوقتي يا ست فريدة. لا تعرفوا الاول جاي ليه؟ خير؟ كنت جاي عشان خاطر مروان. اكده عين عينك، استغفر الله العظيم، فيش خشة الفاروق كده؟ مية ولا دم؟ اللي هقول ايه؟ صح، ما انت ما عندكيش لا حاكم ولا رابط. الحاكم والرابط يبقى ولدك يا ست جبرية. ما تتكلم يا سي مروان، سكت ليه؟ عايزة يقول ايه؟ قصده اهدي، رد يا كبير العيلة اللي حتسند عليه في يوم من الأيام. أنا مرته. يا مرار الطافح، يا مرار الطافح، واحد خد بنت عدوتي والتاني خد دي ومالها دي إن شاء الله. امشي يا فريدة، امشي. امشي يا فريدة؟ هو ده اللي قدرت عليه؟ قلت لك امشي. هم دول كلمتين اللي قدرت عليهم بدل ما تدافع عني؟ حد يعرف انك متجوزها؟ طلقها، طلقها، ولكنك شفتها في يوم من الايام، يا اما قلبي غضبان عليك ليوم القيامة. طلق لسانك من وسط حلقك. خلي مجنونة صح؟ اخرس يا بنت الكلب، ما تكلمي في امك ده. اطلعي انت، اتجنن، اطلعي انت يا مروان.